السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على قاسي سعيد، يعني وين عطى تكلم على تكلم لهذا المدرب، وين قالوا كاين حاجة اسمها عزة النفس، ولو كان قالوا لو كان جيت في مكان هذا المدرب هذا واش نديره، يعني نروح راك تشوف شكون اللي يجاوب، ما كاش كيما غوركي في راسك. مين هدر معاه المدرب قال له، مين هدر مع رئيس الاتحادية ورالو ال message تاع حداد، قال له خرج من الجزائر. واو لا جاب له حداد خلص الجماعة. اش كان قاعد فماك؟ كان قاعد لياسما، ربما ماشي الانصار تاع لياسما، خدامه تاوعو فماك ربدو plaque dégage غوركي، راكم عاقلين عليها في 6 juillet contre غانا، راكم عاقلين عليها، انا راني عاقل عليها. موراها قالوا لازم تربط قشك وتقلع. فايد هدر معاه رئيس اتحادية، الناس اللي قال لك باللي جاب له غوركي هدر معاه، ما بقاش رئيس اتحادية محترف، ما يبقاش يضيع الوقت، لازم تيوخر غوركي تيوخر فايد، ومن بعد نقعدو شهر نحوسو. خاطر علاه كان عندنا qualification تاع coupe du monde، باك تعقلوا عليها، qualification تاع coupe d'Afrique تاع 2015، راكم عاقلين عليها. كملنا منا، راني عاقل، كملنا في جوان، في اوت لعبنا contre كينيا، ربحنا 3، درنا 3-3، ربحنا 3-2، ربحنا 3-2 في كينيا، لعبنا في الطارطون وربحنا، ولعبنا على الزوج تاع العشية، راكم عاقلين عليها. direct غوركي اول مباراة ربحها برا، اول مباراة تاعو ربحها 3-2، الا مش راني ناسي 3-2 ربحها. يا لعبنا هنايا وخرجنا برا ربحنا هنا وخرجنا، ولا premier match لعبناه برا، المهم راني عاقل عليها. بعد كاس العالم مباشرة ضيعش الوقت. ضرب فانيك صادي ما غاديش يضيع الوقت، صادي ما على بالاش، صادي الناس اللي راهم يضغطوا باش يدير البيان باللي هذا المدرب حنا قلعناه. لا الناس هي فايقه وهي عارفه اش كاين. نسمعوا قاسي سعيد واش هدر، يعني انا بغيتو هو صورتو ضربه تاع الكاميرون ولد عمي، قلت له روح في الكاميرون، راني عاقل يا ودي خرج يا ودي، جاتك فرصة اخرج وخلي الباب واسع، خلي الباب محلول موراك في طوميت وليت تسيبه محلول. هو لا، عجباته تاع الماتش يتعاود، عجباتو منه وخرج منه. رامسي بي بي سي دي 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 مي مي مي، الماتش يتعاود، dossier très lourd، المقروط غلطوه، غلطوه هادو يا ودي، هما يعرفوه. هذاك اللي قال لهم كولوا المقروط، هذاك انا بقيت مخلوع على بالك. هما كيما ديك البقرة الناشفه تعرفوا بلي ما كان والو. كاين ناس بصح بالك غلط المدرب، المدرب ما يعرفوش، قال له dossier منه ويكذبوا منه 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 منه، غلط المدرب خرج قال لهم dossier très lourd، وقاسامة غادي نشوفو شي يهدر. يا ولي نع الشيطان، قلت لك ما تشكل، كون فماك خرجت، كون مين خسرت الماتش، وروحت سلمت على سونغ وقلت له félicitations، خاطر فماك شفت باللي ما كان لا قاسامة غبنك لا والو، كاش قاسامة غبنك، شعندناك بكيت نضت سلمت على سونغ قلت له félicitations وجيت خارج. حتى في الندوة الصحفية تاعك ما قلتش باللي l'arbitre ولا منا كيما مضاري تقول l'arbitre كلش، فما كربة كابتك اودي قعد يا ودي والله تغنوني، اودي والله تعطوني ستاد معمر ذهب ما نقعدها. يا ودي خرج قال لهم عندي عقد مع الشعب معنوي، تاع عقد معنوي، كاش عقد معنوي، كاش كاع عقد معنوي. راني عاقل انت ملي قلت لهم عقد معنوي، انا شا قلت لك راني عاقل عليها، قلت لك الامام يصلي وعنده اجر وامام وخطيب ومنا ومنا، كون ما يخلصوش يقرب، كون ما يخلصوش والله ما ياذن. شو كيفاش؟ ها انت بنادم يقول لك كيما قولي تزعف، زعفت والله لا وليت تزعف اودي، لا تبان لك بلي الناس كرهاتك. نسمعوا قاسي سعيد واش هدر. كاين عزه النفس. انايا خرجت مرتين من كاس افريقيا في المرتبة الاخيره، كاين عزه النفس. انا كمدرب نقدم الاستقالة تاعي، ما استناش قاسي سعيد، ما استناش انايا الاتحادية تقيلني، خلاص ما درتش النتائج. كاين عزه النفس. انايا خرجت مرتين من كاس افريقيا في المرتبة الاخيرة، كاين عزه النفس. انا كمدرب نقدم الاستقالة تاعي، ما استناش قاسي سعيد، ما استناش انايا الاتحادية تقيلني، خلاص ما درتش النتائج. كاين عزه النفس. انا وزيد نقول لكم فانيك، زيد نقول لكم حاجة واحدة اخرى. كاين بزاف خرجوا واحد الكلام راهم يقولوا فيه باللي كيسموه يا ربي هذا المدرب هذا باللي عربي وراهم القبايل راهم ضده. هيا خلاونا ما دخلوناش قبايل، هيا مركا القبايل ما دخلوا ما هضروا ما والو. قال لك هذو القنوات تاع قبايل وراهم ضد المدرب عربي، منا دخلوا الناس تاع عربي وقبايلي وكلش، دخلوا الناس. عاودي راكم بقاو نشوفوا دروك محرز امازيغي، واو لا محرز امازيغي. كاين بزاف كاين بزاف ناس، كاين بزاف. زاتشي قبايلي، واو لا زاتشي قبايلي، وكان يساند في كيسموه في هذا المدرب، واو لا يسانده ودار له les pages وشرا له كاع الصحافة كاع تحته وكل، واو لا ما تدخلوش هاد الناس في الناس كيما هكا. الله يرحم الشوابين، حنا لا نريد تفرقه، قبايلي عربي مزابي كاع جزائريين وكاع نعيشو تحت رايه وطنية، نختلف في التقاليد ولا في الاكل ولا، بصح كاع نعيشو تحت رايه وطنية. بركاونا من هذا التخيل تاعكم، ساعكم بركاو من التخيل تاعكم. الله بغيتو ربي ما تخيلوش بزاف، ما تخيلوش، هما راكم تخيلوا على بالكم. سمعوا شو معنا فعليك. واليوم مازلنا بعض الفئة تاع الشعب الجزائري مازالها حابة دير ضغط كبير بالتواصل الاجتماعي على باش يبقى المدرب السابق. خلاص المدرب انتهت المهمة ديالو، ما انتهت لا يمكن واحد، معليش رضوان، واحد ما يخرج في هذه الدنيا، وزير ما يخرجش في المكان تاعو، رئيس جمهورية ما يخرجش في المكان ديالو. مانيش عارف علاش هذه الضجة الكبيرة. واليوم الكلام هذا رانا نعطيو قيمة للناس هذو. واليوم انا تاخذ رايي ما نتكلمش انا على، نقول لك برك انا نسمع à droite à gauche، قال لك حاليلوزيتش كان في ناخب وطني وراوراوا يتفاوض مع مدرب اخر اللي هو كان كوركيف. لا مش تفاوض مع كوركيف كاس العالم، مش ما على بالهمش. ال président هذاك راوراوا تكلم مع حاليلوزيتش قال له باش ما بغاش يقعد، جدد العقد ديالك. قال له ما نقعدش، قال له ما نقعدش، quel que soit X. قال له quel que soit X ما نقعدش. ايه الناس هادو، بصح حنا انا واحد من الناس على بالنا شكون هاد الناس هادو. هاد الناس اللي كانوا اللي جاو في 2019 حراك، من الحراك نقلبوا l'équipe nationale. انا على قلت لكم هذا الزبال هذا قاعد تلموه على زبله، وقلت لكم باللي هذه كاس افريقيا الملعونة اللي جبناها من مصر، هذه كاس انعل كاس افريقيا عطاوها لنا حنايا، انعل كاس. شوف كاس افريقيا كي دايرة تاع كوت ديفوار، شوف كي دايرة، شوف مصر وما بغاش تديها في بلادها وما بغاش تديها، خاطر علاه هذه انعل كاس افريقيا جبناها حنا 2019، انعل كاس افريقيا جبناها 2019. انا تعرفوني قلعوا نجمه و la coupe عطوها له، قولوا له والك ديها ديرها في تريكو، والله العظيم عطوها له، خاص ولا يشوف باللي l'équipe nationale تاعه. لا ما نخرجش انا جبت 6 نقاط، انا ما نخرجش. عقلية هذه. بصح كاين امور وحده اخرين ماشي حنا اللي نهضروهم، كاين امور ان شاء الله بربي غادي الناس تهضرهم، غادي يوزعوا كلش في القنوات وكاع تسمعوا. ايوا ونشوفوا الشيرات كيما ذاك مخنث بوكلبه، نشوفوا باش يهضروا الشيرات، نشوفوا باش يهضروا كيما صدمكم هذا الخطرة. والله اللي يخمم فيكم والله العظيم، كيما نتوما دايرين اخر اهتمام، هو فين داير لكم اخر اهتمام؟ مدرب اللي ولا يساعد في بشاكره ويساعد في كوافر ويساعد في واحد يقول لهم كولوا المقروط، ماشي مدرب. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو.